انت فيك تجيب لها ورود مثل اللي جايب لها اياهم هيدا الوحش؟ ما معك مصاري؟ بيو المصاري على قلبه هالقد. على اساس اول مرة بتزت القلم على مكتبي. ما عاملها من قبل؟ ايه انا بس خاف بصير كذب مان. ليك عندي احساس انه نهايتك وسخة. فيك تترك لي $100 منهم بس لانه عندي عزيمة غدا؟ شو بك؟ منك عاجبني، شو بك؟ نحن مستعدين نعطيك $1,000,000 اذا بتعطينا ال card. يا قاتل يا مقتول، شو فهمت؟ كيف هيك بتعمل؟ كاش فلو الجزء الأول، الخميس 9:30 المساء على الجديد.